السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله هنحضر معكم واحد العصير اللي أكثر من رائع بدون حليب، ببرتقالة واحدة وحامضة وشوية نتاع الروز. عصير كيجي أكثر من رائع وكيعطي كمية اللي ما شاء الله اللي كبيرة وكثيرة، كي غادي تشوفوا معايا أخواتي إن شاء الله في هذا الفيديو. والطريقة ديالو سهلة جدا وكيعطي كمية اللي ما شاء الله تقريبا واحد 4 يترو. نتمنى أنه يعجبكم أخواتي، تدعموا الفيديو بأكبر عدد ديال اللايكات، وإلا كنتو جداد مرحبا بكم، ونتمنى أنكم تشتركوا معايا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش ديما يوصلكم جديد ديال الوصفات ان شاء الله. فهنايا بالنسبة للمكونات كما قلت لكم حامضه وحده وجوج نتاع برتقالات. اول خطوة هنايا كناخذوا الحامض، من بعد اكيد ما كنكونوا غسلناه مزيان لا هو لا البرتقال، كنحاولوا نحيدوا ليه القشرة. هنايا بالنسبة للقشره اخواتي ضروري تحيدوا غير القشرة الصفراء وما تحيدوش ديك القشرة اللي كتكون بيضاء باش ما يجيكمش العصير فيه المروره. هذه ملاحظة مهمة.